بتعرف إنه جسمك مصمم للتبديل بين الكربوهيدرات والدهون للحصول على الطاقة؟ خليك معي. بيتكون نظامنا الغذائي من 3 مجموعات رئيسية من الأطعمة: الكربوهيدرات، بروتينات، ودهون. جسمنا بيستخدم 2 من هالأطعمة بشكل أساسي للوقود أو الفيول: الكربوهيدرات والدهون. بينما البروتينات بيستخدمهم جسمنا لبناء الكتلة العضلية، يعني البيلدينج بلوكس. هلأ جسمنا مصمم للتبديل بين الكربوهيدرات والدهون للحصول على الطاقة، وهالعملية بتعتمد على هرمون واحد اللي هو الأنسولين. هذا الشيء بنسميه المرونة الأيضية أو metabolic flexibility. لما يكون عندي مستويات الأنسولين عالية بيحرق جسمي كربوهيدرات للحصول على الطاقة، ولما يكون عندي مستويات الأنسولين واطية بيتحول جسمنا لحرق الدهون للحصول على الطاقة. واللي بدنا اياه نحن نكون قادرين على استخدام الدهون بكفاءة والتبديل بين المصدرين بسلاسة. لسوء الحظ يلي عم بيصير اليوم هو انه الشخص بياكل كتير اكتر من اللزوم كاربس، خاصة نشويات مكررة وسكريات. هالشي بيؤدي لذروات متكررة من مستويات الانسولين. والغلط اللي بنعمله انه بنتناول كاربس من اللحظة الأولى اللي بنوعى فيها، وكل ساعتين بنعيد الكرة، وبنتناول كتير كميات زيادة من النشويات المكررة والسكريات. نتيجة لهالشي بصير جسمنا محاصر بدورة حرق الكربوهيدرات، وهو أمر منه محبذ. وممكن مستويات الأنسولين المرتفعة لفترة طويلة تؤدي لمقاومة أنسولين، يلي بدورة بتؤدي لتقريبا كل الأمراض العصر يلي عم نشوفها. من الضروري نحافظ على مرونة الأيض من خلال توازن استهلاك الكربوهيدرات واختيار الخيارات الغذائية الصحية. تنعرف شو لازم نختار، انطرونا ببارت 5. لايك اند شير.